السلام عليكم. باش نحكي لكم موضوع يحشم شوية، ولكن هكا تذكرت اول قبله في حياتي، اول بوسه عملتها في حياتي. لتوا عندي تبقى لي تذكار في حياتي. اسمع للاخر وفهمني. قبل كل شيء في بالي كيفاش قبل المراة تجيب صغار يعني ولا وهي وراجلها، ما نعرفش، كنت صغير 13 عام. في بالي الراجل كي يبوس مرته وكا غادي وين تحبل، يعني وين نعرف على الاشياء هذيك الاخرى الكل. Du coup سيدي كنت نقرا في ال lycée، اول عام عندي في ال collège، 13 عام، حبيت طفله. وقتها عندنا اخر ساعة ما قريناهاش، قعدنا تحت عتبة منك ماك تعرفين، نحب وهي تحبني، حب نتاع صغار نتاع مفرخ عجيب هذاك. شديتها من ايدها، شدتني من ايدي، وين نحب نبوسها ومش عارف كيفاش نقنصها ونبوس. قمت نمس فيها، نلعب انا وياها، عملت غدرتها ببوسه، بوسه تقولش عليك باش تبوس راجل كبير من راسه، فهمتني، مريض. تفاجأت الطفلة، وقفت، نقزت، هربت، رجعت. يا ودي واني خلط عليها، قلت لها رجعت بوسه هي. المهم سيدي حاولنا نبوس بعضنا، واحد يمكن عدت لها شفافة اكثر من اللي بوست. المهم كملنا البوسات، روحنا. وقتها مازلنا واحد عنده ديما ال portable القدم من نوكيا. بعثت لي message، قالت لي راهي كرشي توجع فيه. واني يا معلم راسي ضربت اللي هي حبلت، وما عندي حد يا خي بايا كان نقول له يقتلني. مشيت لميمتي كيف الضبع، كي مشيت لميمتي حكيت لها الموضوع، قالت لي ما يسالش احكي لي. قلت لها يما خايف. قالت لي احكي لي احكي لي، ما تخافيش امك راني انا. حكيت لها الموضوع، لعبت شنو ترصت له، عم ترصت لي ناس فيها لدار الطفلة اللي بوستها، وما نحكي لكمش الباقي.